كاتشو في كل مكان. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة وحصيلة جديدة للدوري الإيطالي، الجولة السادسة التي شهدت انتصار جميع الأندية الكبيرة وتصدر لنابولي مستحق بعد فوزه على مونزا. ميلان قبل مباراته المهمة أمام ليفركوزن في دوري الأبطال وبعد فوز كبير ومهم أمام الإنتر في الجولة الماضية قابل خصم هو سهل جدا على الورق وهو ليتشي. بداية كانت بطيئة نوعا ما واستحواذ سلبي للميلان قرابة 35 دقيقة الأولى. كانت مباراة صحيح وأنها من طرف واحد ولكن دون نجاح وبدون أهداف. بعد ذلك ب5 دقائق ميلان ينجح بتسجيل ليس هدف ولا هدفين بل 3 أهداف خلال 5 دقائق ينهي بها المباراة وينهي على آمال ليتشي، ويستطيع من خلال هذه المباراة السيد فونسيكا بعد ذلك أن يسحب بقية لاعبيه وأن يريحهم للمباراة المهمة في دوري الأبطال يوم الثلاثاء المقبل. الأهم تحقق وهو صدارة ولو مؤقتا للميلان، والمهم وهو سلسلة الانتصارات المتتالية في الدوري الإيطالي والتي بلغت 3 حتى الآن، بانتظار ردة فعل قوية من الروسونيري أمام ليفركوزن اللي ليس هو ليفركوزن الموسم الماضي. ليفركوزن ليس لذلك الخصم المستحيل، ويمكن على الروسونيري المنتشي حاليا بأن ينتصر عليه، فهو ليس ذاك الفريق اللي كان مرعبا كما في الموسم الماضي وحقق البطولات في ألمانيا. ميلان حسب وجهة نظري قادر على مقارعة الألمان، ولما لا أن يستطيع أن يكسب 3 نقاط مهمة جدا يحتاجها في جدول ترتيب دوري الأبطال في الجولة الثانية. لقاء الجريحين، انتر الذي هزم على أرضية ميدانه أمام ميلان في الجولة الماضية، وأودينيزي كذلك الذي هزم بثلاثية من روما بعد أن كان متصدرا في الجولة قبل الماضية. لقاء كان كلا الفريقين يحتاجان فيه 3 نقاط لتعديل المسار وللحاق بالميلان المتصدر، وتحقق ذلك سريعا للإنتر، وكما توقعنا في الفيديو الماضي بأنها ستكون مباراة مثيرة جدا. بداية سريعة لم يحتاج فيها فراتيسي سوى 40 ثانية لكي يسجل الهدف الأول ويعلن الإنتر متقدما في هذه المباراة. الإنتر يسيطر بعدها على المباراة، يستحوذ ويسجل هجمات خطيرة ويكاد أن يسجل أهداف، ولكن عكس مجريات هذا اللقاء أودينيزي يدرك التعادل ويجعل الإنتر في مأزق. وعندما يكون الإنتر في مأزق من المنقذ؟ أكيد القائد والملهم لوتارو مارتينيز، اللي أخيرا وبعد صيام ل5 جولات ماضية سجل في هذه الجولة 2 هدفين استحق أن يكون فيها ما نجما للمباراة، وأعاد بعض البريق الذي فقده الإنتر في الأسابيع الأخيرة. المهم تحقق في هذه المباراة وهو فوز الإنتر ولحاق بالميلان في صدارة جدول الترتيب بانتظار مباراة النجم الأحمر في دوري الأبطال، اللي شخصيا أراها مباراة سهلة، وأتمنى من السيد إنزاغي أن يشرك بعض الأسماء اللي ويعطيها فرصة عسى ولعل أن تتألق، وأن تعطيهم دفعة معنوية وتعطيهم إمكانية لكي يستطيعون أن يحجزون مكان في التشكيلة الأساسية للإنتر في قادم الجولات، ويستفاد منهم النيراتزوري كما كان متوقعا قبل بداية الموسم. المباراة الثالثة في هذه الجولة جمعت بين يوفنتوس الساعي لخطف الصدارة من قطبي مدينة ميلانو وفريق متهالك وضعيف نسبيا في الآونة الأخيرة وهو جنوة. المباراة التي كانت متوقعا من السيد موتا أن يسيرها لكي تكون من طرف واحد، وهو الذي دخل هذه المباراة وهو أقوى دفاع في الدوري الإيطالي وأيضا في كل الدوريات الأوروبية ال5 الكبرى. الفريق الذي لم يستقبل أي هدف في الجولات ال5 الأولى لن يستقبل هدف في الجولة السادسة،
وخير وسيلة للدفاع وهو الهجوم. الضغط على الخصم في مناطقه وعدم أعطاء حرية التنقل إلى الأمام وجعله يدافع ل90 دقيقة هي أفضل بكثير من ركن الباص كامل المباراة وللعودة ب11 لاعب للدفاع بعد أن تسجل هدف. حصيلة من الممكن أننا لم نكن نراها في الشوط الأول الذي انتهى سلبيا أداء ونتيجة، ولكن في الشوط الثاني وبعد أن فهم السيد موتا الخلل في التكتيك المتبع في هذه المباراة، وهو أنه كوب ماينرز ويلدز لا يلعبان بالحرية التي يلعبان بها بالمعتاد. أشرك بانغولا حرر بذلك يلدز وجعله يلعب في مركز 10 المفضل له، سحب كوب ماينرز إلى خط المنتصف، والحصيلة يلدز يتحصل على ركلة جزاء يسجلها فلاوفيتش، من ثم هدف ثاني من صناعة كوب ماينرز يسجلها فلاوفيتش أيضا. حصيلة كانت من الممكن أن تنتهي، ولكن كونسيساو اللي أضاف نقلة هجومية رائعة على الجهة اليمنى أبى أن تخرج المباراة دون أن يترك بصمته وأن يسجل أول أهدافه في هذا الموسم، وتنتهي المباراة ب3 أهداف دون رد ليوفنتوس، ويعتلي بها الصدارة قبل مباريات يوم الأحد. المباراة الرابعة في هذه الجولة كانت مباراة ما بين المتصدر للجولة الماضية تورينو وخصمه لاتسيو، مباراة بعناوين مختلفة. تورينو يسعى لإرجاع الصدارة التي كان قد استحقها في الجولة الماضية من غريمة يوفنتوس، ولاتسيو يسعى لأول انتصار خارج ميدانه وخارج الأولمبيكو هذا الموسم. مباراة بدأت سريعا، بدأت بسيطرة نسبية للاتسيو وهو المتوقع، وكانت هنالك بعض الهجمات والانطلاقات الرائعة اللي ترجمت أخيرا إلى هدف، انطلاقة من تافاريس، تمريرة عرضية رائعة للجندوزي، والجندوزي يسكن الكرة الشباك ويعلن لاتسيو متقدما لشوط أول سيطرة فيه لاتسيو. الشوط الثاني لا يختلف عن سابقه، لاتسيو يتقدم، دفاع تورينو في حيرة، ديا يضيف الهدف الثاني للاتسيو، وتقريبا هنا قد نقول قد حسمت المباراة، لكن تدخل المدرب فالوني وبدل التكتيك لفريق تورينو، جعله يدافع بلاعب واحد فقط، سيطر على منطقة خط الوسط، والحصيلة بعد 4 دقائق هدف بالمتألق آدمز في الآونة الأخيرة، هدف أشعل المباراة وجعلها حماسية أكثر رغم بعض الهجمات الخطرة التي قام بها لاتسيو، لكنه لم يفلح في التسجيل. وهنا يتدخل باروني هذه المرة ليشرك نولسن فتاه المدلل، وفتاه لا يتأخر عليه، فبعد الكارثة اللي سببها في مباراة الدوري الأوروبي نجح نولسن ومن اللمسة الأولى أن يسجل الهدف الثالث لكي يريح أعصاب ونسور العاصمة. وحتى الهدف الرائع صراحة اللي سجله كوكو مدافع تورينو لم يشفع لأبناء الجرانادا للخسارة، ولم يؤثر على الفوز المهم جدا للاتسيو في هذه الجولة، واللي جعله من فرق المقدمة لجولة جديدة. قطب العاصمة الثاني روما اللي تعادل على أرض ميدانه أمام بلباو، كان لزاما عليه أن يكون بفورمة عالية جدا وأن يسجل انتصار جديد بعد الانتصار الذي حققه أمام أودينيزي في الجولة السابقة، لكن هذه المرة بدون ديبالا. نحن نعلم جميعا وأن روما بدون ديبالا يتأثر شكله، يتأثر أسلوب اللعب، الكثير من الخصائص تتغير في الفريق، وهو الآن يلعب أمام خصم قد لا يكون من الخصوم الصعبين على النادي مثل روما. نحن نتحدث عن فينيسيا يدربه لاعب ومدرب روما السابق دي فرانشيسكو، وهو الذي لم يسبق له الفوز أساسا على روما فيما مضى. استمرارا هذه المباراة أيضا لم يفز، ولكنه قدم شوط أول أكثر من رائع، استطاع أن يضغط واستطاع أن يسجل ونجح في أن يتحكم في المباراة، ولولا سفيلار لكان هنالك كلام آخر في هذه المباراة. شوط أول كان روما فيه تائها، وهو الذي اعتمد على أسماء
لم تكن بتلك الأسماء المؤثرة في روما، ولم تكن تلك الأسماء التي من الممكن أن تغير شكل المباراة. والحصيلة هزيمة في الشوط الأول أداء ونتيجة للذئاب. والشوط الثاني يبدأه يوريتش بتبديلات عسى أن تغير من شكل روما، التبديلات التي أعطت بعض الثمار وجعلت من لاعب مثل كريستانتي يتحرر ويسدد ويسجل هدف أول جميل لروما. وبعد ذلك الأمير الصغير بيسيلي بعد محاولة أولى فوق العارضة ومحاولة ثانية ضعيفة، محاولة ثالثة نجحت أخيرا وسجل هدف. ومن خلال 30 دقيقة استحق أن يكون نجما للمباراة، عكس لاعب مثل بيليغريني اللي كان من المتوقع أن يبرز أكثر في هذه المباراة وأنه سوف يتحرر من ظل ديبالا، ولكن بيليغريني مصر أن يثبت للعالم أجمع أنه لاعب اعتيادي ولا يستحق أن يكون لاعبا أساسيا، ولا يستحق أساسا أن يرتدي شارة قيادة روما. هذا الشيء اللي أعتقد وأنه جل مشجعي روما متفق عليه. بيليغريني لا يمر بأفضل أيامه، ولكن لا أعلم صراحة سبب إشراكه، وهو اللي كان من الممكن أن يشرك بلدانزي مثلا من البداية. شاهدنا بلدانزي كيف أبدع في مباراة أمام بلباو. خيارات غريبة من يوريتش يسأل عليها صراحة، ولكن المهم الآن هو تحقيق ال3 نقاط والاستمرار في منافسة فرق الصدارة. نحن نتحدث الآن عن متصدر مثل نابولي يتصدر الدوري الإيطالي ب13 نقطة، والفريق التاسع روما يكون بفارق 4 نقاط فقط عنه. صراحة من أمتع المواسم للدوري الإيطالي في السنوات الأخيرة. لا توجد هنالك الكثير من الفوارق بين فرق المقدمة. توجد أيضا هناك فرق مفاجآت مثل إمبولي الذي استطاع أن يجبر فيورنتينا على التعادل السلبي في مباراة في ديربي التوكسانا. مباراة لم تكن ذات لمحات فنية كبيرة، ولكن إمبولي يستمر للجولة السادسة على التوالي بدون هزيمة، وهذا شيء يحسب للاعبين والمدرب اللي صراحة يبهرون أسبوع بعد أسبوع. المباراة الأخيرة في هذه الحلقة اللي سوف نتطرق لها هي مباراة نابولي مع مونزا. مباراة كنا نتوقعناها سابقا في الفيديو الماضي، وأنها ستكون مباراة سهلة جدا لأبناء المدرب كونتي، خصوصا أنهم يقابلون خصم متخبط لم يستطيع أن يثبت نفسه حتى الآن وهو مونزا. مباراة افتتحها سريعا بوليتانو بالتسجيل، ومن ثم بعد ذلك فيشيك كفاراتسخيليا يسجل هدفا ثانيا يريح أبناء كونتي، يؤمن لهم الصدارة لهذه الجولة. ويا ستار استر لما كونتي يستلم الصدارة، وخصوصا وأنه لا يلعب مباريات أوروبية فإنه سوف يتفرغ للدوري الإيطالي. وفي الكأس هو أيضا انتصر بخماسية على باليرمو ومستمر. أعتقد وأمن هذا الصدارة وهذا الانتصار اللي حدث بعد مباراة بدنية عالية من الفريقين حسمت في الشوط الأول. هذه الصدارة سوف تستمر لبعض أسابيع، لأنه نابولي فريق جاهز، أقل الفرق الملاحقة له ضغطا للمباريات. نحن نتحدث عن فرق سوف تلعب في دوري الأبطال، وفرق أخرى سوف تلعب في الدوري الأوروبي وكذلك في دوري المؤتمر. نابولي متفرغ للدوري وهو قادر على أن يسير الأمور كما يريد، لديه سكواد محترم وصدارة مستحقة لأبناء الجنوب بانتظار الجولات القادمة. كان هذا أبرز ما حدث في هذه الجولة. شكرا لكم أصدقائي على حسن الإصغاء، وأتمنى أن تنال هذه الحلقة إعجابكم، وإذا أعجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك، وشيروا هذه الحلقة بين أصدقائكم عشاق الدوري الإيطالي. ومن الآن حتى ألقاكم في حلقة قادمة، دمتم بألف خير.